اليوم عرضوني لإفطار الجالية المغربية في كولومبوس، داروه في مسجد كما راكم تشوفوا، وما شاء الله وانا باينة باللي كنلبي الدعوة. اول حاجة كلينا شوية تمر وحوايج خفاف قبل الصلاة. كما راكم تشوفوا المغاربة لاتاي لازم ما يلعبوش كاع فيه، كاين مسمن، كاين سمبوسة، كاين بوراك، يعني عفايس خفاف، وبلا ما نساو التمر باينة بلي لازم يكون. بعد ما كلينا الحريره وهاد العفايس الخفاف راح نحصلوا المغرب، ومن بعد نشوفوا الطبق الرئيسي وشنو. تبعونا. وليك سكسو وصل سكسو. اذا كما راكم تشوفوا افطار بكسكسو كما يقولوا المغاربة، حنا بالقبليه نقولوا سكسو، كاين يقولوا طعام، كاين يقولوا كسكاس، المهم كل واحد يقول لنا في المنطقة تاعو واش تسموه. انا ويقين تسامينا وبدينا بسم الله، هذه لك هذه ليا. كما راكم تشوفوا الاجواء اخوتي ماشي غير المغاربة ولا الجزائريين، كاين افارقه، كاين صوماليين، المهم المسلمين كما يقولوا من كل انحاء العالم. ça fait plaisir هو الصح كامل في القعدة هذه. Bon درنا عشاء ما شاء الله كيما شفتوا، كسكس كل خير كاين. راني هنا مع جماعة الخير يعطونا كلمة. السلام عليكم، رمضان مبارك كريم، كل عام وانتم بخير، الله يتقبل منكم ان شاء الله. يعطيكم الصحة على المبادرة هذه. الله ودي احنا راه كلشي الناس كلهم مساهمين، الناس كلهم كلشي مساهم هنا. الله يبارك، ça fait الله plaisir. يدومها ان شاء الله محبة اللهم والصحبه تاع الخير للجميع يا رب العالمين. السي مصطفى راه هو رمضان مبارك ويتقبل منكم ان شاء الله. تجعلي يا شيخ تجعلي هذا هو علي كلمة ديال علي، كلمة ديال علي، والله تجعلي. يا يوسف زدنا كلمة، هيا علي. السلام عليكم، شكرا على المجيان ديالكم وصحة فطوركم كيف التوانسة. يعطيكم الصحة انتم على العرضة هذه. هذا مرحبا السي بكم. على راه كان واقف هادشي على راه كل شيء كيديروه ما شي شاء الله. اصدقاء، الله يرحم الوالدين والله يجازيهم بخير ان شاء الله. هيا يوسف كلمة اخيرة. رمضان مبارك، الله يدخل عليكم هاد 10 ايام كلها بخير. وهاد البادرة كيديروها الاخوان كل عام في الاسبوع الاخر في رمضان كل سبت، وماشي غير المغاربة اللي كاينين فيها، فيها الجزائريين، فيها الصومال، الصوماليين بزاف. فيها كلشي. وكنتمناو ديما نبقاو نتجمعوا، واخا ماشي غير رمضان نبقاو ديما نجيو للجامع نتلاقاو بحال هكا. ايوا الله يدخلها بخير ان شاء الله. ومرحبا بالجميع ان شاء يعطيك الله. الصحة. ان شاء الله تكون شي حاجة الشهر الجاي ان شاء الله. ان شاء الله. Bon في نهاية الفيديو نقول لكم هذه مبادرة عجبتني بزاف، ça fait plaisir اجتمعوا كامل المسلمين هنايا، كلينا كيف كيف، شربنا كيف كيف، صلينا كيف كيف، وان شاء الله يكثروا مبادرات كما هذو. والى لقاء اخر والسلام عليكم.